صباحكم جميل. الحقيقة أنا مسحت الفيديو ده مش عشان حاجة، مش خايفة من حد يعني أو أي حاجة، بس أنا مسحت الفيديو لأنه كنت بستشهد ببعض المقاطع من فيديو واحدة صحفية كانت عاملاه، واتفاجئت بيها بتدخلي بتكتب كومنت انه الفيديو ده بتاعي ومش عارف ايه وكلام من ده، وبتتخانق وكده. انا ما توقعتش يعني ان انا اعمل فيديو عن واحده، عن بنوته يعني الله يرحمها وماتت، والحاله يعني كانت صعبه، وحاله اهلها طبعا صعبه، ويجي حد يدخل في موقف زي ده مثلا او يطلب فيديو. يعني ما توقعتش حاجه زي كده يعني. المهم ان انا مسحته لان انا كان الاسباب مرضيه، لان انا كنت مريضه جدا، فما كانش ينفع ان انا اقعد اعمل مونتاج من اول وجديد وكده يعني. يمكن في حد شاف الفيديو بتاعي قبل كده يعني، وشاف مقاطع الفيديو اللي انا كنت منزلاها. انا حاولت ان انا اخفيها. بالاول انا حاولت اتفاهم مع الصحفيه، الاخت الصحفيه يعني، ونصيحه مني يعني، انتي بتساعدي الناس، يا ريت تحطي رقم تليفونك على صفحتك، لان انا دخلت ما لقيتلكيش اي رقم تليفون. حاولت اتصل معاكي على الخاص، لكن حضرتك ما بترديش. ازاي انتي بتساعدي الناس وما بترديش عليهم في نفس الوقت يعني؟ نصيحة كمان مني، مش مهم قوي ان احنا نتصور مع الحالات ونحط صورنا على الفيس، وصورتي مع الحالة الفلانية، وصورتي مع الضابط الفلاني، وصورتي مع اللواء الفلاني. مهم جدا ان احنا نساعد الحالة. يعني انا شايفة ان ليكي علاقات جامدة ما شاء الله يعني، ليه ما ساعدتيش الحالة قبل ما تنقذيها يعني؟ او اي حالة تانية، مش شرط حالة جنى يا جماعة. مهنة الصحافة مش تقتصر بس على ان احنا نشوف الخبر المهم ونجري ونعمل خبطة صحفية وكلام من ده. انا بعرف صحفيين محترمين جدا جدا، كل همهم في الدنيا انهم يساعدوا الحالة اكتر من انهم يعملوا شو اعلامي او حاجة زي كده. الصحفيين ليهم علاقات كتير جدا، وبتمنى وبرجو ان حضرتك تسمعيني. ف انتي ليكي علاقات جامدة، ليكي علاقات ما شاء الله حلوة، تعرفي ناس كتير. لو صدفتك حالة زي دي، اعملي الخبطة الصحفية بتاعتك عادي، مفيش مشاكل، اعملي الصور، اعملي الشو، بس في نفس الوقت ساعدي الحالة. يعني في نفس الوقت اعملي حاجة انك تساعدي الحالة. اعملي خبطتك الصحفية، بس ساعدي الحالة انها توصل، انها تقدر، انهم يقدروا يسعفوها. ارجع تاني اكرر كلامي، انا مش بعمم يا جماعة. انا بعرف صحفيين كتير جدا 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 بيساعدوا حالات كتير جدا جدا، وبيوصلوا صوت الناس فعلا يعني، بيوصلوا صوت الناس لو عندهم الفرصة انهم يوصلوا، لو عندهم علاقات جيدة تخليهم يوصلوا صوت الناس دي، او صوت الحالات دي، بحيث ان هم ينقذوا الحالات دي. بيعملوا ده قبل ما يعملوا خبطتهم الصحفية او صورهم مع الفنان الفلاني او الرائد الفلاني او الضابط الفلاني، وانزلها على الفيس وكده يعني. وانا استفدت ايه والحالة استفادت ايه من الصور اللي بتنزل؟ استفادت ايه الحالة؟ يا ريت يا جماعة اللي يقدر يساعد حد يساعد بكل مجهوده، بعلاقاته، بكل حاجة. هننقذ اطفال كتير. ولما عملت الفيديو عملت ده عشان انقذ اطفال كتير، او صوتي يوصل لحد. مش جانا بس اللي مرت بالظروف دي، اكيد في اطفال كتير مروا بالظروف دي واصعب من الظروف دي، وبرضه ما لقوش مستشفيات تستقبلهم، مع ان المستشفيات دي معمولة للاطفال وبس. فاحنا بنعمل الخبر ده، او احنا بنعمل الموضوع ده علشان خاطر في حد يسمع، في دكتور يأنبه ضميره ان هو يستقبل الحالات، يوصل صوتنا انه في اطفال بتموت بسبب اهمال دكاترة، بسبب اهمال منظومة صحية مثلا يعني. لان انا مريت بالظروف دي هنا، انا مريت بالظروف دي هنا مع ابني كان عنده كانسر، ومريت بالظروف دي. بس ابني الحمد لله لقى ان هو يعمل عملية بسرعة باسرع وقت، لان هو محتاج العملية، ما استناش الدور، ما استناش اي حاجة، لان ده طفل لازم ننقذ حياته. السلام عليكم. الموضوع اللي انا عايزه اتكلم فيه النهارده يعني موضوع محزن يعني للغايه يعني.
من فترة كده كنت بقلب في الفيس، على صفحات يعني الفيسبوك، وشفت بوست ناس بتعزي واحد في بنته، يعني بنت صغيرة قوي، 5 سنين تقريبا او حاجة زي كده. فما اعرفش، كان عندي شغف زي اي حد ان انا اعرف البنت دي ماتت ازاي او ايه اللي حصل لها يعني. فدخلت فعلا وقلبت في الصفحات ووصلت لحاجة، وصلت الفيديو ده هسمعه لكم دلوقتي او هنزله، واحكموا بنفسكم، احكموا بنفسكم بعد ما تشوفوا الفيديو. السويف استنينا العلاج في المعهد عبال ما رنوا علينا. لما رنوا علينا قبل العيد ب5 ايام، رحنا بعد العيد. راح كانت بتصرخ بالصداع برضه وكده، رحنا قالوا لا ده الورم رجع تاني. رحنا حولنا على ابو الريش، قالوا ده عايزه تركيب صمام. هي ما كانتش عايزه تركيب صمام، ده كان الورم ما عرفوش، ولا عملوا لها تحليل دم ولا اخدوا منها فحوصات ولا عملوا لها اي حاجه منها. ركبوا لها الصمام وقعد طلع ان عندها الورم. قعدت اكتر من 24 يوم في المستشفى لحد ما حالتها عملت كده. اتكلم معاهم يقولوا احنا مش لاقيين رعايه، احنا مش لاقيين حاجه، شوفوا ابوها شوفوا مش عارفه، احنا قادرين نطلعك من مستشفى ابو الريش، احنا ممكن نرميك احنا والدكتور محمد ياسين اللي هو مخه احسن يقولك احنا ناقلين عليكم جميله، انت اساسا مش تابعنا، انت تابع بني سويف، احنا ناقلين عليكم جميله. فضلوا رامين البيت 24 يوم على المحاليل، ولا يكشفوا عليها ولا يشوفوا صدرها ولا يشوفوا اي حاجه، وسايبينها كده لحد ما الورم اثر على النص. هما ما قالوا مش لاقيين رعايه، هما المعهد حولنا على بالريش ومش لاقيين رعايه. لما انا زدت وخربت الدنيا ونزلت لهم بالبيت تاني يوم لما كده قالوا لقينا رعايه. قلت لهم طب في الدور السادس في رعايه؟ قالوا لا ما فيش. واتضح ان كان في الدور السادس في رعايه بس بالتوصيه، الرعايه دي للناس اللي كده. بس لما البنت أثر على نص الشمال بعد العملية، رحت بعد العملية يمكن قبل العيد ب3 أيام أو 4، رحت لهم قلت لهم البنت تعبانة. رحت دخلت المعهد، حولوني طوارئ على أبو الريش برضه. أما حولوني على أبو الريش كشفوا عليها أطفال، قالوا البنت عندها التهاب في المعدة، عملوا لها الإشعة المقطوعية، قالوا لا ما فيهاش حاجة، المخ ما فيهوش حاجة. لك ان تتخيل دكتور بيقول للأم اللي هي بتستنجد بيه عشان بنتها بتموت قدامها، بيقول لها اسكتي ولا هرميكي بره المستشفى. المستشفى اللي المفروض انها معمولة علشان خاطر الطفلة دي واللي زيها يتعالجوا فيها. المستشفى اللي بتفرض تبرعات على الناس وعلى كل انا قبل كده ذكرت في فيديو ليا انه في مستشفيات كتير بتلم تبرعات وهي معمولة اصلا عشان خاطر الاطفال وما بتستقبلش حالات اطفال. طب انت بتلم تبرعات على اي اساس؟ طيب انت مش عايز تستقبل الطفلة ليه؟ طب انت استقبلت الطفلة ومش عايز تعالجها ليه؟ طب هو في ايه يا جماعة؟ هو في ايه؟ هما خلاص الدكاترة بدأوا يتحكموا في مصاير الناس كده والخلق. في ايه؟ احنا فين؟ كم تليفون ايه؟ طب خد كلم والدها عشان يعرف الحالة. لا انا ما كلمش حد، ويجرامي التليفون كده. مفيش اهتمام، مفيش. محمد اشرف وكريم الصاوي ودكتور باسم، في من الدكتور اللي من تحت المدير الدكتور اشرف. المديرة ما بتطلعش تكلم حد ولا تشوف حالات حد ابدا، ولا تشوف عايزين ايه. تبعت في من الامن، تبعتوا معانا. الامن له طلب في العمليات ولا في كده، تبعتوا معانا. وعلى الاخر الدكتور اشرف يقول انا ممكن ارميكي بره بالحاله بتاعتك. يرميني كيف؟ مش المستشفيات دي عاملينها للناس اللي كده، للاطفال دي؟ والدكتور تقول له هات الرقم عشان اتابع مع الحاله لا ما بديش رقم الحد، انا ادي الرقم ليه؟ انت مش عملت تاني يوم طلعت من الرعايه طلعونا ولا تابعوا من كده. والبنت بطنها كانت كده بسبب العلاج اللي خدوا. لها علاج بطنها عملت كده من علاج ضد الحيوي، وكان بيدعى يجي 6 بتاعت عشان يخلص عشان يمشي. فضلت لما البنت انتهى يا دكتور قال عادي عادي ما فيش حاجه، ما فيش حاجه، بديلها علاج وكده عادي.
منهم لله، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل في دكاتره تمريش مخ واعصاب. وجعني قوي صوت الاب. صوت الاب هو بيقول اللي بتعمل معاه اللقاء، المذيعة كانت او صحفية او حاجة كانت حابة تساعده يعني، بيقول لها طب البنت دي لما تكبر هتحب بلدها ازاي؟ فالمذيعة بترد عليه بتقول له هتحب بلدها. تحب بلدها ازاي؟ هي ماتت واندفنت في بلدها. بلدها اللي المفروض تقدم لها علاج، تقدم لها رعاية، تقدم لها عناية، تقدم لها مستشفى نظيفة، تقدم لها مكان تعيش فيه، تقدم لها مدارس، تقدم لها كل يعني كل حاجة بيحتاجها طفل. دول أطفال يا جماعة، أطفال محتاجين كل رعاية مننا، الأطفال والعواجيز. أنا المشكلة إن بنتي محتاجة تعمل استئصال ورم للمرة الثالثة، ومحتاجة عناية، وبني سويف العام فيها عناية مركزة وفيها جراحة مخ وأعصاب بشهادة الجامعة وبكلام دكاترة الجامعة، بما فيهم الدكتور محمد شعبان مدير المستشفى، الدكتور أحمد منصور برضو أخصائي مخ وأعصاب موجود في المستشفى ممارس. فبنتي على الحال ده لها من قبل الوقفة بتاع العيد الصغير بحوالي يومين، يعني من حوالي يوم 27/7 لحد النهارده وهي بتاخد العلاج وبتتلقى العلاج هنا عندنا في البيت محاليل، وبنعمل البيت بجهاز النفس بتاخد فاركولين، والمستشفى العامة قعدتها 3 أيام ومعلقة لها قسطرة، واحنا بنغير القسطرة عن طريق الدكتور اللي هنا موجود، دكتور نساء وتوليد هنا. محتاجين عناية مركزة للبنت، ومحتاجين ان البنت تعمل استئصال ورم للمرة الثالثة. ادي اللي عايزاه البنت. انا بناشد بداية من رئيس الجمهورية السيد عبد الفتاح السيسي، بناشد الدكتورة وزيرة الصحة، بناشد محافظ بني سويف وكيل اول وزارة الصحة، بناشد رئيس جامعة بني سويف، بناشد كل انسان عنده رحمة في قلبه من الناس المسؤولة دي ان يبص للاطفال، يبص لحالة طفلة زي دي مش عارفين نركب ليها الكانه في ايدها، ما الاورده بتاع رجلها تضعف، هنديها المحاليل فين؟ قسطره وكانه وجهاز. بنتي انا تعمل ايه؟ وفي الاخر يعني كل اللي بقوله دي بنت مصريه اتولدت في عهد ما تعرفش فيه حاجه، لو ربنا كتب ليها العيشه وعاشت بالظروف دي هتحب البلد دي؟ هتحب البلد دي؟ سيبك منا احنا اللي انا عندي 40 سنه، سيبك من اللي حصل معانا كله، انا بتكلم في الطفل اللي طالع للدنيا ده، هيحب البلد دي بالمنظر اللي هو. ومش كل ما نيجي نتكلم تقولوا لنا انتوا بتكرهوا بلدكم، وما تقارنوش بين بلدنا وبين اوروبا وبين هنا وهنا. ما احنا شايفين ده، انا شايفه ده بعيني. انا شايفه لما طفل يكون حالته متاخره هنا بيتاخد وبتتعمل له عمليه بسرعه. يمكن الدكاتره في مصر عليهم ضغوط كتيره، المرتبات تكون ضعيفه مثلا، يعني حاسين بالظلم شويه، بس مش معنى انك انت مظلوم فتظلم غيرك. يعني انا مش بعمم على كل الدكاتره، انا في ابطال كتير ماتوا الله يرحمهم استشهدوا في مرض كورونا، دكاتره استشهدوا، شباب فضلوا واقفين على رجلهم لحد ما قضوا نحبهم او ماتوا، يعني الله يرحمهم، شهداء عند ربهم يرزقون. بس كنت عايزة أقول ارحموا الأطفال لأنهم عاجزة أنهم يعبروا عن الألم اللي جواهم. ارحموا كبار السن، ما بيستحملوش، والله ما بيستحملوا. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. بس ده اللي أنا كنت عايزة أقوله، وخلاص. السلام عليكم.